خوتنا السلام عليكم عزو في اللون. يا كوتش يا كوتش يا كوتش. كاين واحد المثل اللي يقولوا عندنا شيخ سعدان. كاين واحد المثل اللي يقولوا عندنا كي يطيح الفرد يقول مواس. هذه عليك نتايا ما صدتش دير على كبرك. بصح بغيت نسقسيك لا اللي كانوا يقولوا زيدان ثقيل في الكاتريفان ديس وين كنت؟ باسكو نتوما اهل الاختصاص. انت نورمالمون من الكاتريفان سيس ما زدتش تدور في ليكيب ناسيونال. الكارثه اللي درتها في المونديال باسكو انت راك تقول ظلموني هاكا راك تقول وبويش ويا حيو كاع راهم يقولوا انت ظلمتنا. انت مظلوم ولا ظالم ماناش عارفين. انت دائما كنت قريب للكره، انت كاع ما بعدتش على الفريق الوطني. على ما تبانش نهار اللي كانوا يقولوا زيدان ثقيل في الكاتريفان ديس. نتوما اهل الاختصاص ماشي غير انت، راني نهضر كاع عليكم لي زونسيان جوار باسكو راني جايب لكم واحد المثل. شوفوا يا خوتي باش تفيق باللي الناس اللي تحب المصلحه الوطنيه ولا ما تحبش المصلحه الوطنيه، ولا كاين مصالح شخصيه. كيما المشكل الشخصي بين زتشي وراوا معروف. انا مانيش مع راوا، انا الفريق الوطني بور لانتيري دو ليكيب ناسيونال. نحوسوا على لانتيري بور ليكيب ناسيونال. شوفوا هادو اللي كان بابا زيدان يقول لكم اودي لويس فرنانديز وميشيل بلاتيني راهم يطبطبوا عند الباب، وصح كان غير الفيكس، مولاش يريبوندي عليهم في الفيكس ولاو يجوا يطبطبوا عليه يقولوا له وين راه هي تلعب عليك بدو فرونس وبلاستيك في جوفنتيس كاينه. وفي الجزائر قالوا ثقيل، انا اللي حكيتها لكور انايا وكان معايا واحد البار هبلوا بالضحك، كانوا واحد خمسه ولا سته قال لي يقول والله عبد قلت لهم والله لا، قالوا باللي زيدان ثقيل، قالوا لي سي دي بون زيكسبير يعرفوا فرونشمون يعرفوا. ها قلت له ها شفتي واش باغي دير، هذا هو القماش. قالوا زيدان ثقيل. لويس فرنانديز تاع باريس سان جيرمان، جون ميشيل لاخكي تاع سان تيتيان، كوربيس مشاكل مع الدوله هنا المشاكل مع الدوله، البروسيات، الحباس، كارداوي، الدعوه مخلطينها له. اليكس فيرغيسون لارسن فانغر تاع ارسنال، هادو غير يشوفوا ان جوار مزدوج الجنسيه كحل ولا عربي يطيحوا عليه. قال ودي تلعب معنا مع ليكيب دو فرونس وياكلوا له راسو باسكو معروفين ميديا معروفين. على ما ديروش هكذا لي زونسيان جوار تاعنا غير يبان جوار في فرنسا كيما كان فيكير ولا كيما عوار جولي. قال شكون هما لي زومباسات تاعنا اللي معروفين، ماشي صحاب المقهى. صحاب المقهى ما كاش اللي يعرفهم، ما كاش هذوك خطينا خرطي هذوك كاع ما كاش كاع، هذوك راهم يديروا في التاريخ تاعهم. قال شكون؟ قال عصاد معروف، قال بلومي معروف، قال ماجر معروف، سين فيترين هذو معروفين. قال نبعثوهم يروحوا لفرنسا يهضروا معاه ياكلوا له راسو يجيبوه لنا. ها هذه ما تعرفوا، ها فوالا خدمتهم هنايا. انا مانيش نقول لكم اودي الموديل تاع فرنسا مليح، لا ندو المليحه. هما انا نقول لكم منين يدو، ما يدوش من الانجليز، هادو يدو من لي زالمون. هادو كي يشوفوا المانيا هبطوا ريشانهم يحشموا، يسون تيميد ديفون لي زالمون باسكو على بالهم باللي الالمان سي لو نيفو في كلش، في السياسه، في الكره، في كلش، في النظام، في التربيه، في الدراسه، في الطوموبيلات، في كلش خير منهم الالمان. هما شي يحوسوا يدو من الالمان. حنا على ما ندوش من هادو، ندو منهم صوالح الملاح. مانيش نقول لكم ندوهم هما ولا هما ملاح علينا، لا باش الناس تفهمني، مانيش نقول لكم خير منا، لا ندو صوالح الملاح اللي راهم يديروهم. كي راك انت تقول هكا، انت راك تهضر بالله درت المشروع لهذا الروراوه وقال لا وعلى ما تعرضوش في لي زاني 80، وعلى ما تعرضوش في لي زاني 90، وعلى ما تعرضوش في لي زاني 2000 عرضتو غير على روراوه. باسكو عندك مشاكل شخصيه معاه، راكم تجوا تصفوا الحسابات. راني نهضروا على المصلحه الوطنيه وراهي. كي كانوا يقولوا زيدان ثقيل، على ما تهدرش باللي انت تكنيسيان وتعرف. انت نورمالمون من 86 ما زيدش تدور في الفريق الوطني كاع، قانونيا ما زيدش تدور باسكو درت كارثه. ابار البريزيل درت ماتش نورمالمون فوت اسبان، هذيك ايكيب ولا ماشي ايكيب، كانوا كاع ما يعرفوش يلعبوا البالو. درت كارثه في 86 ودخلت. انت كنت لونطرينور، شكون اللي كان لونطرينور؟ انت اللي كنت رئيس الفريق الوطني، طبل راسك. راكم تجوا تصفوا الحسابات. وشكون اللي راه يقول بارادو ماشي مليحه؟ بارادو مليح، مشروع مليح، ودير سكات ولا 5 سونتر دو فورماسيون في الغرب، في الشرق، في الوسط. شكون اللي راه يقول ماشي مليح؟ قال لي مريض من راسو، قال لي ما يبغيش الجزائر. ملاح بصح الكراس مشروع خاص، لو ميم بروفيل تاع غوركيف.
باش يبيعوا له اللعابه في اسبانيا، باسكو ما تباعولوش في فرنسا، باسكو اللي جابوا حلوا السونتر دو فورماسيون في البارادو سان فرونسي، ما قدرش يبيع له اللعابه في فرنسا. علاه؟ باسكو لازم يطلعوا انترناسيونال، وهو كانوا عنده خلافات شخصيه مع راوا، انا ما ندخلش فيها. جاب واحد اسبانيولي باش يبيع له في اسبانيا، عنده لو ميم بروفيل تاع غوركيف، يعرف كاع لي زيكيب كيما لوهاف رانس طروا، هادو لي بتي باتلان هادو يعرفهم كاع، هذاك الكاراس بيبيع له اللعابه، سان بزنس. راه يقول نخدم للكره الجزائريه، اوكي، بصح هو كان يحوز باش يبيع اللعابه تاعو، باش المنتوج تاعو يروح يتباع في اسبانيا، باسكو عندهم لو ميم بروفيل تاع بارادو، باسكو عندهم المدارس الكرويه يحطوا البالو في رادو يلعبوا كيما بارادو، يقدر يبيعهم. ولا بروف نهار اللي جا قريب باع له ذاك الوليد عطال هذاك، ان شاء الله ينجح، اللي راه في لا بلجيك، قريب خدموا له فما في اسبانيا. وتيزيفو ما عندوش الكفاءه، ها وهدرها كوتش، اهدرها قولها باللي ما عندوش كفاءه، باسكو راه داخل في الكلون تاعك، باسكو راه داخل في ليكيب تاعك، باسكو راه اللي جاو الجماعه اللي جابهم زتشي دوك 8 ما قالوش تيزيفو، قالوا جمال بن ماضي، باسكو علاه عنده الكفاءه باش يدرب الفريق الوطني، ولعب في مارسي، عنده ان بون بالمارس، سي با ان غران جوار. وانت دوك لي بريزيدون اللي راهم يجوا لهذيك المقهى هذيك بالمكشوف ولا بالخرشوف، يجيو يهضروا على الرشوه، يا تقول ديزوم دي مونداتور، ولا راهم يسمسروا في الوطن، تقول تاع المارشي. ما عندهمش كاع المشروع تاعهم شا هو؟ البروجي كانوا يبيعوا ويشروا، هذا هو، يتاجروا بدراهم الدوله في اللعابه، ويهضروا عطيت له في الشكاره ودار لي في الشكاره وعطاني الفاليزا وعطيت له الفاليزا وشريت ماتش، هكا راهم يهضروا نورمال، قلت في التلفزيون شفتهم انا شفتهم، راه الدليل راه في اليوتيوب، يهضروا على الرشوه، كانوا يبيعوا ويشروا لي ماتش، هادو تخدم معاهم ولا جيت راه بالعاني بغيت تشعل فوضى وخلاص شيخ، وماشي حق عليك والله ما حق عليك، ما النيه تاعك جيت تخدم وباغي دير دي سونتر دو فورماسيون كاع، بصح علاه ما ديرهاش في لي زاني 80 و لي زاني 90؟ وين كنت نهار اللي كانوا يقولوا زيدان ثقيل؟ وين كنت؟ هذه لازم تهضر لنا عليها، زيدان ثقيل، درتو لنا التباديله تاع القرن، زيدان ثقيل، وتجو تهضروا ولا لي زونسيان جوار لو موديل اللي ديروه، ماشي تجدوا فما تدو 20 مليون في البلاطو وتقطعوا في بعضكم بعض وتقطعوا في هذا الجيل. حنا المصلحه الوطنيه رانا نهضروا، خلينا المشاكل الشخصيه.